الإسلام والمسلمين، اللهم أيد الإسلام والمسلمين، اللهم احفظ الإسلام والمسلمين، اللهم انصر المجاهدين في كل مكان، واخذل الكفرة والمشركين واليهود والنصارى والمجوس والهندوس والقاديانيين والمنافقين في مشارق الأرض ومغاربها. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم شتت شملهم، اللهم شتت شملهم، اللهم شتت شملهم، ومزق جمعهم، وخرب بيوتهم، ودمر ديارهم، ونكس أعلامهم، وكل حدهم، وخالف بين كلمتهم، وأنزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين، وخذهم أخذ عزيز مقتدر، وأهلكهم كما أهلكت عادا وثمود. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك من نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذ من نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. يا الله